تكنيك مش استراتيجي، يعني المفهوم اللي انا طلعت منه من الاحاديث بتاعت التكنولوجيين ان هناك مشكله ضخمه وهو التمييز للتكنولوجيين. في الحقيقه ان انا شفت من عدد حضراتكم ومن كلامكم الجميل ان المشكله هي مشكله تقنيه بنعاني منها كلنا، مش انت بس، مش انت بس كمسلم، حمد بيعاني منها ومحمد بيعاني منها والناس كلها بتعاني منها. فيعني اتمنى ان نسيب حته الطائفيه ونسيب حته العرقيه ونخش في صلب الموضوع، وهو ان احنا كلنا بنعاني من خلل في الاداء الحكومي التقني. طبعا لو انت عايز توصل لنصر النوبه عن كومومبو وترجع تاني دائره سياسيه واحده، طبعا يبقى موضوع سياسي بحت حقك على فكره مش بنكره عليه، ولكن خلينا نحط دايما الاشياء بمسمياتها قدام عامه الشعب. يمكن انا اقدر استوعب القضايا دي لانه انا فاهم ان لما هنيجي ننفذها على ارض الواقع هتصادفك المشاكل اللي بتصادفها، لكن الاخرين يبصوا لها، الناس اللي هي في المجتمع العام يبصوا لها يا بصوا المصريين الوحشين اللي فوق اللي قاعدين في الشباب الوحشين واكلين حقنا. لا ابدا، احنا كلنا حقنا وحش. شكرا. هم بيعانوا، هم مسعد والدكتور حمد كده انا بعيش لا انا عارف انا اسف انا اسف لا ده سؤال محدود بس يعني اضيف لنفسي انا مش هي خليط من كذا وكذا. اللغه قالوا ان هو خليط من العربيه والقبطيه والمصريه القديمه. وفي بحث عن اللغه العربيه وانتهى الى كتاب اسمه اللغه العربيه كيف نكتبها. كتاب عمله الدكتور خليل فرح الكبار رحمه الله عليه، كان استاذ الخطاب واللغات القديمه جامعه اسيوط توفى رحمه الله عليه، والدكتوراه بتاعته كانت اصلا في اللغات القديمه واللغه النوبيه وعلاقتها باللغه المصريه القديمه. وبخلاف بحثه عن رسالته للدكتوراه في المانيا توصل الى بعض الحروف الاصليه باللغه النوبيه، وهي فعلا من القبطيه، الحروف من اللغه القبطيه. و تقصد القبطيه البيزنطيه القديمه ولا تقصد المصريه القبطيه؟ القبطيه المصريه اليونانيه القديمه اليونانيه، وحروف خاصه غير موجوده لا في اليونانيه ولا في العربيه ولا في القبطيه، ثلاث مفردات نوبيه مضغمه بين اكثر من حرف. زي ما اقول مانيا حضرتك ما تقدرش تنطقها، اما اقول اما حضرتك ما تقدرش تنطقها، اما اقول صرم حضرتك ما تقدرش تنطقها. هذه ثلاثه حروف نوبيه غير موجوده في اي لغه لا قديمه ولا جديده مضغمه، وكبر من حوالي 23 حرف هي لغه او حروف النوبيه الحاليه اللي احنا بنكتب فيها حاليا. حاليا بتكتب باللغه النوبيه، لا صدر اي كتاب بهذه الحروف اللي جمعها الدكتور مختار وعمل لها ماده علميه وتولى اصدارها جمعيه كانت اسمها جمعيه توثيق مركز الدراسات والتوثيق، كانت هي المركز السوداني كان اساسها او مقرها الرئيسي في لندن وهي لندن كانت القاهره، ونقل المركز دلوقتي الخرطوم مش ملهاش وجود هنا. هذه او هذا المركز هو اللي اصدر هذا الكتاب، ثم جمعوا بعد كده قواعد اللغه واصدروا الجزء الثاني للغه النوبيه بالقواعد. الجزء الاول وضع للناطقين بالنوبيه، يعني انا اعرف النوبيه لما احفظ الحروف اللي هي في الكتاب اعرف للناطقين بالنوبيه. الجزء الثاني لقواعد اللغه النوبيه للغير النوبيين، ممكن تدرس القواعد وممكن ترتيب الجمل وكيفيه توجيه السؤال والجواب، موجودين الجزئين منشورين. هذه عن اللغه النوبيه. اما عن التعليم ففي حدود علمي ان نسبه التعليم قبل التهيئ كانت مرتفعه جدا، وبلغت حوالي 80% في منطقه المنطقه.
الأوائل دائما في مدرسة ثانوية وحيدة بامتداد 350 كيلو أو 360 كيلو من أسوان لغاية الحدود في الهندان عند الحدود السودانية. 45 قرية كان فيها مدرسة ثانوية واحدة في مكة عنيبة، وكان حتى يأتي إليها السودانيون طلبة السودانيين من داخل الحدود. مدرسة مشهورة جدا مدرسة عنيبة الثانوية، وكان بتخاطب فعلا قمم، موجود منهم من مثلوا في البرلمان، وموجود منهم من وصلوا إلى أعلى المراكز داخل قرية الدر، لأن دول كانوا يدخلون في المهاجرين سنة 33، ومنهم كثيرين كانوا استقروا في مناطق إسنا والمناطق الصعيد، وانخرطوا بالعمل السياسي وزي سليمان عجيب رحمه الله عليه زي كثيرين. فكان يسوق التعليم كانت متبعة جدا في هذه المنطقة. مساكن المغتربين، هل تتصور حضرتك ان سكان بلد قاعدين مستقرين في قراهم ياتي عليهم التهجير قسرا من اجل الام مصر ويهجروا من مناطقهم، وفي الحصر يحصل المقيمين الموجودين ساعه الحصر، ساعه ما يكون الموظفين دول الموجودين اللي مش موجودين باسم مختلف. هؤلاء المقيمين بعددهم بنيت لهم مساكن في منطقتهم على عدد القرى ونفس المسميات 43 قريه او 45 قريه بحسب التعداد، وبنيت البيوت وحددوا لنفر واحد او نفرين اوضه وصال 3 انفار فاكثر 3 غرف، 6 غرف فاكثر 4 غرف، هذا الحدود الاقصى، اوضه وغرفتين 3 و4. والمغتربين تتصور حضرتك ان النهارده كام سنه بعد التهجير من سنه 64 45 سنه وانا واحد منهم لم يحصل المغتربون او كثير من المغتربين حتى يومنا هذا على مساكن بديله. فكيف تتصور الدوله ان دول عايشين فين؟ حتى اللي كانوا مقيمين وحصلوا مقيمين وحصلوا على بيوت غرفتين من النوم وتهجمنا للكفار، النهارده اصبحوا 10. اين يسكن هؤلاء؟ وكثير من القرى اللي هجر اليها المبيين ليس لهم امتداد ولا طريق صحراوي ولا مكان يقدروا يستطيعوا عن امتداد للقريه مفيش. هذه هي مشكله المغتربين اللي هم النهارده بيقولوا او قالوا او المحافظ اعلن على بناء على الرئيس ان ابنهم على اطراف البحيره في وادي كركر للكنوز، وفي منطقه العلاقي لعرب العلاقات، وفي منطقه السجن او الهندان للملكه اللي هم الثالثه من النوبيين. هذه المصر الأولى كانت موجوده اصلا اللي هو تمثيل النيابه، تمثيل البرلمان كانت موجوده اصلا، كان اصلا في بدايه تهجير النوبيين وفي بدايه هذا الاسكان كان اصل النوبه لها دائره مستقله، وكان يمثلها المرحوم اول من مثل النوبيين في مجلس الشعب وكما كان مجلس الامه الشيخ ماهر اسماعيل الله يرحمه، الحاج ماهر اسماعيل رحمه الله عليه، اول من مثل النوبيين في هذه الدائره، وبعدها اصرار محمود صلاح اعتقد انا لا اذكر اسمه الان. الدائره كانت موجوده اصلا وضمت الى مركز اسوان او قومه، واصبح النوبيين لا تفسير لهم، ولذلك النهارده بيطالبوا انهم يفصلوا يكونوا في مندوب او يكون في ممثل للنوبيين في مجلس الشعب. شكرا لكم وبركاته. الحق الدكتور حمدي سأل برضه في حته تدوير القضيه والطائفيه والعنصريه، احنا كل الكلام ده مالناش دعوه بيه خالص، واذا كان اي حد بيتكلم بصفه فرديه، لكن كمجمعات او كتجمعات او كمراكز مشغله احنا نرفض هذا، لان احنا مصريين 100% ومالناش دعوه بالكلام ده خالص، الا بصفه شخصيه مطلوبين بصفه شخصيه. حته المشكله من السد العالي، لا هو صح زي ما حضرتك اتفضلت، المشكله من السد العالي خالص، وانت حضرتك دوست على التمام اللي عندنا، بس احنا بنحاول قدر الامكان ناخد كرسي وبعد كده الكرسي الثاني ان شاء الله. بالظبط كده. اما برضه